وصفتنا لليوم مكدوس فاصوليا خضراء، من ألذ المقبلات اللي ممكن تاكلوها. راح نسلق الفاصوليا لمدة 3 دقايق ونحركها علشان تستوي من جميع الجهات. صفيتها وأضفتها في مية باردة وتلج عشان نوقف عملية الطبخ. بعدين راح نصفيها منيح بواسطة مجفف الورقيات أو مجفف الخضار، ضروري تتجفف من الماء. عندي هنا بالمحضرة ثوم، ممكن 7 أو 8 حبات. أنا عندي كيلو فاصوليا وعندي حبة فلفل أحمر رومي. بعد ما خلطناهم راح نصفيهم من المية منيح عشان ما يتعفن عندي المكدوس. أضفتهم على الفاصوليا، أضفت عين جمل، أضفت معلقة سكر وملح حسب الرغبة لأنه عندي الفلفل مالح، وخل، وعندي معجون الفلفل الحلو اختياري بس متوفر عندي، وكمان معجون الفلفل الحار، طبعا ضروري الفلفل الحار وحسب الرغبة. بعد ما نخلط المكونات راح نعبيها في العلب المعقمة. أضفت شوي زيت زيتون عشان ما يدخل عندي هواء كتير. راح نعبي المكدوس ونغمره بزيت الزيتون، نستنى شوي بس يطلع الهواء ونكمل زيت الزيتون. راح نتركه من أسبوع ل10 أيام حتى يستوي. طبعا الجو عندي حار، أخذ معايا تقريبا بس أسبوع، وخارج الثلاجة اتركوه عادي. بعد ما يستوي دخلوه الثلاجة. هنا حطيت كيس نايلون طويته وحطيته علشان يحفظ الزيت على سطح المكدوس وما يتعفن. شوفوا لي هنا ما أروعه بعد ما استوى، صراحة الطعم خرافي، بيتقدم جنب الوصفات، ممكن تاكلوه بالخبز طبعا مع زيت الزيتون ولا أطيب، بيشهي يا جماعة، لازم تجربوه.